يصلي عليها يا نبي الله وقد زالت. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم إنا نسألك استغفرك ربنا نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله لا إله إلا الله. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم رحمتك أوسع لنا. لا إله إلا الله. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. سبحان الله يفعل الله ما يشاء. ما تزلزلت الأرض إلا بحكمة ولا تزلزلت الأرض إلا بالذنوب. وأهل الدنيا يرجعون ذلك إلى أسباب جيولوجية ونسوا أن هذه الأسباب بيد من؟ بيد خالق الأسباب سبحانه وتعالى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا من أكثر من 40 سنة في الكويت أول مرة أحس بمثل هذا الزلزال. والله لا إله إلا الله. استغفر الله العظيم. نعم نعم نعم. تفضل. نوصيكم أيها الإخوة بالاستغفار والتوبة إلى الله جل وعلا، ووصوا ذويكم وأهليكم الاستغفار والتوبة والصدقة حتى لا يعيد الله عز وجل مثل هذه الزلازل. نسأل الله أن يحفظنا بحفظه وأكلأنا برعايته.